وانا نستنى في هاللحظة، وهاي جات اللحظه، مش باش نطول عليكم، نقدم لكم هند صبري اللي مش فقط مثلت في الفيلم وهزت الفيلم، لكن دخلت حتى في الانتاج نتاع الفيلم وساهمت في هذا العمل اللي ان شاء الله ينال اعجابكم. أول فيلم شفته في حياتي كان في أيام قرطاج السينمائية مع بابا وأمي. أول جائزة أحسن ممثلة خذيتها في حياتي كانت في أيام قرطاج السينمائية مع العملاقة مفيدة تلاتلي في فيلم صمت القصور من 22 سنة، صغيرة أما كان من 22 سنة. اليوم نرجعوا مع العملاق رضا الباهي بفيلم أنا نشوفه un hommage à la Tunisie, un hommage à la femme tunisienne que j'aime, dont je suis fière. Un hommage à cette société civile qui se bat tous les jours, qui est là في شارع حبيب بورقيبة اليوم تغني وتحب تشوف أفلام وواقفة على ساقيها وتقول زيدونا سينما وزيدونا فن وزيدونا حرية. Vive la Tunisie, vive le cinéma, vive la fête. هند، قداش عندك ما شاركتش في عمل تونسي؟ قداش عندك ما شاركتش في عمل تونسي؟ 7 سنين. 7 سنين كاملين ما شاركتش في عمل وترجع بزهرة حلب. شكرا لك. عايشك. شكرا لكل فريق.